ايه ده؟ مش ده هوجن؟ يا بركة دعاك يا ما انزل ياد الدهن يا هوجن! يا هوجن! ما تعملش عبيط، احنا لقينا وردة! فين ورد؟ عايز تروح لوردة؟ ايه؟ اركب اركب يلا يلا. يلا انزلوا. هي وردي سكنت هنا؟ شفت بقى؟ شفت اهو جن، عشان نوصل لورده بتاعتك دي ونجيب حقك انا هيحصل لي ايه؟ هبيع العربيه اللي حيلتي. ايوه يعني هي فين وردي؟ اهدى، نبيع ام العربيه دي الاول عشان الراجل اللي هوصلنا لخالة ورده عاوز مننا فلوس كتير. ايوه، ولما نوصل لخالة ورده لازم أن تكون معانا عشان انت الوحيد اللي عارفها. يعني انتوا هتودوني الوردي ولا مش هتودوني؟ اهدى بقى اهدى بقى، هنوديك الورد اهدى علينا. انت بقى وسيب البتاعه ديت يا اخي. ما تدعي الحق يا حور، دي بتاعت ابوك، دي بتاعت ابوك، انا هقول له عشان يشلوحك. يلا يلا بينا يلا بينا. سلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا باشا؟ ازيك يا معلم؟ ازيك يا ريس؟ شوف كده العروسه اهي، بص الجمال بقى. اه بسم الله ما شاء الله. اتفضل يا ريس. يعني دول كام دول يا معلم؟ خمس بكاوي. خمس بكاوي؟ معلش يعني ما تاخذنيش، اصل العربيه يعني اعلى فئه وفابريكه بره وجوه، يعني الفلوس دي ما تجيش حق الفلوس بتاعها حتى. مش كده وبس يا حراق، دي فيها مميزات كتير، دي فيها بلوتوث وفيها مرايات ضم وفتحه سقف واستعمال طبيب مسالك بوليه. صلح ليش يشفع فيكم يوم الدين. عليه الصلاه والسلام. انا مش واخدها من فابريكه. ماشي. بص ايدك وش وضهر وادعوا لي بس ربنا يصرفها. ان شاء الله. لا ان شاء الله ان شاء الله. طب بص عليها بصه كده حلوه، يعني يمكن يبقى فيها كلام تاني. بص بص بص. ايه ده؟ معلش عندي سؤال. امرني. ايه الفلوبوس ده وبيتاخد فين؟ بعدين بقول لك انا بعدين. انا يعني بغير من الحته دي. طب يلا يلا يلا. راجل بيسرقني ويقول لك صلى على النبي. ناس ما بقاش عندها ضمير. لا طب انت ساكت له ليه؟ مش. ما تنقحه بالبلغه على قفا اللي جاب. مش هيبقى ده شكله صعب. يا نهار اسود. امسك عمو. كام دول يا حراق؟ اللي له قرش ايه؟ ما بينمشي. صح، ما بالك بقى باللي عليه؟ دول 5400 جنيه اول على الاخر اللي عرفتك بهم لك. كده يبقى ليك في ذمتنا 1600 جنيه. بس يلا. شكك ممنوع والزعل ايه؟ المرفوع. الكلام مش ليك انت لوحدك يا حراق. ليك انت وصاحبك اللي انا معرفش اسمه عمال يلوكلوك كتير. يا عمنا انا اسمي حورس وده اسمه هوجن. اكتم ياض. اتكلوا انتوا على الله. ايوه. اول ما تكمل بقيه المبلغ بعونك يا رب هديك عنوان خاله اللي اسمها ورده. خاله ورده؟ خاله ورده في عزبه خير الله. مين ده؟ ده معايا. انا مش مع حد يا عم انت. ايه ده؟ انت تعرف مكان خاله ورده منين؟ بس انا بشتغل مرشد سياحي. يا عم وديني ليه؟ ما تسهل علينا يعني يا عمنا، ده كل اللي فاضل شويه فكه. بس يلا تافه. انت بتتكلم معايا بصفتك ايه؟ انت بالنسبه لي كلك كده على بعضك علامه استفهام. معلش معلش يا عم ام فخر، صل على النبي كده ويعني هات الفلوس اللي معاك دي واكمل لك عليهم واجيبهم لك على بعضيهم. كده مش صح. صح مش صح خالص، لان الفلوس اللي بتمسكها ايد من فخ ملهاش غير اتجاه واحد اجباري لجيبه. وعلى فكره لو اتاخرت في انك تكمل بقيه المبلغ انا هصرف اللي معايا ونعيد من الاول. والاصول ايه؟ ما تزعلش انت يا جدع. انت احف. لا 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 ما تقولنا على عنوان. لا ما تنفرزنيش. مين الترنش ده؟ ترنش يخرب مطاننا. هو بيكلمنا حلالي في